بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. اليوم جبت لكم وصفة البقلاوة، الحلويات العيد. ان شاء الله هاني نجيب لكم كل يوم خطرة حاجة لي باش تكون عندكم نظرة واش ديروا في العيد والوصفات. هنا درت في هاد السنيوة الصغيرة هادي، درت كمية صغيرة راني نعسل فيها بالعسل. هنايا كي طابت خليكم مع الفيديو ونبداو الوصفة ان شاء الله. بسم الله. هنا عندنا 4 كيلات تاع فرينه، la vanille وقرصه ملح، وكيله معمره السمن 3 quarts تاع الكيله، وال un quart كملتو بالمارغرين تاع ال feuilletage. نكملو يعني 3/4 تاع السمن و1/4 تاع زبدة التوريق. ذوبتهم كانوا باردين هنايا، وكانت عندي هنايا البيض، حبه بيض هنا كمية صغيرة، ما درتش حبه بيض كامل، درت قيس نص حبه بيض برك. راني نرمي من هيكا الماء والماء زهر فوق السمن. ندير كلش انا هكذا الطريقة تاع البقلاوه، نرمي كلش الفرينة والسمن والبيض ونزيد عليهم الماء والماء زهر باش نخلط، باش ما يتبركسلناش الفرينة. هكذا هاد الطريقة يعني تجيكم العجينة تمتم تلموها، ما تبسوا مع السمن وبعد ديروا الماء زهر مع البيض، يعني surtout المبتدئات. هكذا رموا كلش بالعقل، الماء زهر والماء غير بالعقل. نرمو مع الاول شوية مع السمن هذاك والزبده، بعد نبداو نرمو بالعقل باش نلمو العجينة، والعجينه تاعنا تكون شوية طرية، ما تدوهاش يابسة تاع البقلاوه، parce que نحلوها نزيدو لها الفرينة، وهنا نحلوها بالفرينه ماشي بالمايزينا. هايليك لميناها كامل، لميتها نشوفها تخص شوية ما مع المزهر نزيد لها، ما ديروهاش يابسة. لميناها كاع، نزيد لها بالعقل، نزيد لها الماء والمزهر حتى تولي عندي القوام اللي راني حباتو هنايا. هايلي كنزيد شوية الماء والمزهر، لموها غير هكذا بصبعتينا برك، ندو نجيبو نعجنوها شوية، يعني شوية ماشي حاجة. نحطها papier film ونخليها تريح ولا في sachet تاع congélation. نخدموا الحشو ديالنا، يعني خليتها ريحت غير شوية برك وخدمت بها. راكم تشوفوا راني نزيد بالماء زهر والماء بالعقل، الفرينة هذيك راهي تشرب. خدموا الفرينة نوعية مليحة كيما دائما نقول لكم. انا خدمت بسيم تاع الباكيات ماشي تاع 5 كيلو. ان شاء الله قولوا لي واش راكم حابين تاني كندير لكم حلويات العيد، قولوا لي ان شاء الله ربي يقدرني نقدر ندير لكم، نشوف واش نقدر ندير لكم ان شاء الله. هاي ديك قعدت لي ما ديك الكيله قسمو غرفة برك، الكيله اللي كيلت بها راني وريت لكم، يعني كل واحد الفرينة، بصح راني قلت لكم درت الفرينة سيم هكذا ديروها تكون طرية، ماشي طرية بزاف وماشي يابسة. هنا عندي 3 كيلات بين جوز ولوز، هنايا اللوز بقشورو والجوز 3 كيلات. تحبوا ديروها بالكاوكاو ديروها بالكاوكاو تاني كتجي بنينه. هذيك 3 كيلات، نزيدو السكر، كيله ناقصه 2 doigts تاع السكر، ناقص اصبعين سكر parce que نعسلوها، نقدروا نديرو حتى نص كيله. هذيك ناقصه اصبعين سكر. انا ما درت لينا vanille والو parce que الجوز واللوز déjà ريحتهم هايلة، ولا وندير لها شوية ما زهرش ونفتلو بك بصبعتينا، ما نعجنوهاش ما نشمخوهاش بزاف. راني ندير في الماء زهر هكذا شو راني نفتل. ما ديروهاش ناشفة ناشفة تانيك بزاف. هكذايا ونحطوها ونخلوها تانيك تريح شوية مع العجينة ونبداو نخدمو. هذيك الستيوه اللي درت فيها انايا، هذه normalement فيها 23 24 على نسيت حتى نعاود نزيد نكيلها ونحط لكم في صندوق الوصف. كيلتها ونسيت. هنا نجيبو العجينة تاعي قسمتها على 7 هنايا هكذا، ومن بعد نبدا نحل فيها بالفرينه، نحلها هكذا دوك تشوفوا في الفيديو، نوجدها باش نبدا نحل في الماشينه. لازم كي تكونوا منظمين نظموا روحكم برك تجيكم سهلة البقلاوه. هكذا نحلها كامل هكذا، نطويها على كنتو تشوفوا على زوج ونحطها، نزيد فرينه نحط هذه فوق هذه حتى نكملهم كامل هكذا. شو غنخدمو la pâte feuilletée خطره برك، نديرو un seul tour كيما نديرو la pâte feuilletée، بعد نحطها فوقها وهذه فوق هذه، ومن بعد نروح للماشينه نبدا نحل. دوك نوريكم كيفاش باش نحلو. نديرو numéro، نبداو numéro 2 نحلوهم كامل numéro 2، من بعد نروحو numéro 4 نحلوهم كامل، نزيدو numéro 6 ومن بعد numéro 6. دوك تشوفوا الفيديو نقسمهم هاد العجينة كاع اللي حليتها على زوج، نبدا نحل في ال huit ونحط في السنيوه. هكا تجيكم عملية سهلة، ماشي تبداو ديروا numéro 2 بعد تروحوا حتى لل six ومن بعد تروحوا لل huit تحطوا، بعد تعاودوا تولوا لل deux. من الاول كامل حلوهم كامل كيف كيف، حلوا ال deux بعد بداو ال quatre ال six ومن بعد six. كي تكملوا كامل ال six تكملوهم كامل، ابداو ديروا في ال huit وحطوا في السنيوه ديالكم. هكا تجيكم العملية سهلة البقلاوه. هكذا نديرهم كامل حتى نكملهم، كتشوفوا نخدم فيهم باش تولي العجينة تولي لي lisse تولي مليحة. هاي ليك راني ندير بيناتهم الفرينة. هاي ليك حط العجينة، بديت في numéro 2 نحلهم كامل في ال deux. راني موجده من هيكا السمن مع المارغرين تاع ال feuilletage، زبدة التوريق مع السمن باش ندهن بين الطبقات، وندير شوية مايزينا تانيك بيناتهم صفايا. هاي اللي كنتو تشوفوا كيفاش راني ندير، نحلهم كامل ال numéro الاولاني كامل deux، ومن بعد نكمل نعاود نولي ال numéro 4 نحلهم كاع في ال numéro 4، ومن بعد نحلهم في numéro 6 ونحط بيناتهم الفرينة. كي نلحق 6 دوك تشوفوا نقسمهم على زوج، نقسم هاد العجينة على زوج، نبدا نحل في 8 ونحط في السنيوه ديالي. هكا تجيكم العملية سهلة، سواء سنيوه كبيرة ولا صغيرة. يعني سنيوه كبيرة اللي جاب لي ربي لي ما تشد الوقت خير، سنيوه صغيرة تشد الوقت. قد ما تكون سنيوه كبيرة خير. ها ملي كي كملتهم numéro 6 قسمتهم هكذا، انا عندي 7 ولا عندي 14 دوكا هنايا. دهنت السنيوه ديالي بالسمن، راني بديت نحط هنايا، راني نحل في 8، بعد وحلت في 7، من بعد وليت حليتها في 8. انا ماشية تاعي تحبس في 9. نحلو نديرو الطبقة الاولى هاي ليك، ومن بعد ندهنو بالسمن ونديرو شوية بالصفايه المايزينا. هكذايا ندهنو شوية بالسمن مع هذيك المارغرين تاع ال feuilletage. نديرو غير بالصفايه المايزينا، غير شوية ما تكتروش. هي فات سنيوه مليح ديري هذيك تاع البقلاوه اللي تحليهم كامل على جهة وتحطيهم، تجيك سهلة هذيك، parce que هكذا صغيرة نقعد ندير بشوية بشوية، يعني شوية تشد الوقت تكون صغيرة. هكا شوية مايزينا. ومن بعد ثالث طبقه تاعي درت 5 من تحت هنايا. بعد حطيت الحشو ديالي. كي نجي نحط الحشو ما ندهنش من تحت، ما ندهنش بالسمن. كي حطيت الحشو سقمته درت له شوية قيس 2 مغارف 3 مغارف تاع السمن من الفوق. انا رشيته غير بالبانسو هذاك. يعني عدلوا هذاك الحشو ديالكم باش تجي كامل طبقه كيف كيف، طبقات حبات يجوا كاع كيف كيف. تحبوا ديروها غير باللوز، تحبوا ديروها بالكاوكاو، كيما حبيتو. ومن بعد ندير لها السمن، هاي ليك السمن من فوق. بعد نولي نحط الطبقة الثانية، نحل في 8 ونحط هاي ليك حتى كملتهم كامل. هاي ليك راني نحي كامل في الطروفه من الفوق هادوما اللي جايين على برا بالحلال. يعني الفيديو يوضح هكذايا. انا كنت نحي les chutes باش نخدم بيهم لي منو كنت نخدم و même temps نحي باش ما يبسوليش. درت لها sachet خليتها تريح شوية باش قسمتها. تقدروا تخلوها تبات ليلة كاملة باش تقسموها. انا ما خليتهاش باتت ليلة، خليتها ريحت شوية وقسمتها. راني نقسم لكم تشوفوا الطروفه، نحي الطروفه هادوك ومن بعد نقسم في الوسط هكذا. راني نعلم بك من الفوق ومن بعد باش نقسم. ومن بعد نتوما قسموا كيما حبيتو، حبيتوها carré، حبيتوها شغل مثلثات، حبيتوها مقروطات. انا درتها هكذا مثلثات ومقروطات، جات ما شاء الله. من بعد دهنتها بالسمن، درت لها السمن مليح، كمية مليحة من الفوق، وغطيتها تاني بال sachet وخليتها ريحت. يعني خليتها ريحت، يعني de préférence تخلوها ليلة كاملة باش تحطوها طيب. انا ما خليتهاش ليلة كاملة، خليتها واحد 4 سوايع 5 سوايع وطيبتها. راني نقسمها مقروطات، انا راني ندير عيني ميزاني. نتوما حبيتو تكيلو ديروا gabarit ولا هذاك ال moule كاين تاع المقروطات هادو كيلو به. وراني دوكا نقسم، مع الاول علمت دوكا راني نقسم. درت اللوز وين كاين مقروطات اخرى ما درت لها والو، كي طابت درت لها شوية pistache من فوق. يعني العيد ان شاء الله ولا كنا حيين، البقلاوه لازم تكون حاضره، مقروط العسل، تشارك مسكر، تشارك العريان، يعني هادوما الحلويات تاعنا اللي لازم يكونوا في الطابله في العيد ان شاء الله. العرايش، الكعكات، les sablés، يعني même les sablés تاعنا بالمعجون، الله الله ما كاش كيما هما. ان شاء الله غادي ندير لكم les sablés. قولوا لي لا حبيتو ندير لكم العرايش ولا تشارك مسكر ولا تشارك العريان، هادوما نعاودهم معكم. انا شوفوا كي طابت درت لها 180 درجه في الفرنو، خليتها في الوسط كي تحمرت كامل شغل rose، زدت شعلت لها من الفوق، حبطتها للتحت شعلت لها من الفوق. شوف كيفاش طابت. كي طابت تمتم غير خرجت درت لها العسل، درت لها قيس 400 غرام انا تاع عسل، ونسيت ما قلت لكمش الحشو، درت انا قريب 300 غرام تاع حشو للداخل. شوفوا هنا كي طابت قسمتها جات ما شاء الله. شوفوا الحبة.